مصابة بدوار البحر، الماء تريقي والريح دوران. النسوة اللواتي تخففن من حمالات صدورهن، كلهن أنا. غنيت من أصواتهن لتسقط الحمالات بثقلها في الماء. أنا التي رمت يديها شباكا خلف الريح، تصيدت الحصى والرمل، وقفت للحظة على الأرض، تحسست رغبة الثبات في قدمي ونظرت. رأيت أسراب الغربة تسافر في عيون الطيور. أمسكت حصى العزلة بكف الريح كفي، وكفي يا صاحبي أجنحة رمال. الريح كفي وكفي يا صاحبي أجنحة رمال. فلماذا تعذبني بكل هذا الدوران أيها الرب؟ علمني كيف أطير. تدور الأرض فأصعد وأدور، كأنني قطعة فخار بحركة أو أكثر من حركة تحولني أصابع خزاف. أبحث عن عروة رأسي لا أجدها. أنا الموثقة في الطين، أضيع بيني وبين الماء. لا أصدق كروية رأسي، لا أصدق كروية رأسي، لا شكل ولا حتى حركة الأرض. دلني يا صاحب دلني، هل أنا اسطوانة مجروحة تدور على بياض، أم أنشودة حزينة سقطت بين أوتار عازف فأخطأ حركة تشكيلها؟ مصابة بالحيرة أيها الرب، أتقيأ الضوء الأزرق من رأسي. مصابة بدوار البحر أيتها المراكب الليلية الحزينة. أمتت الكلمات أتواقا وأطفح بين الماء والرمل. فارفع أجنحتي أيها الرب، ودعني أشهد شهقتي وألعق وجهي بين كفيك، لأطلق تغريدة الريح الأخيرة، لأطلق تغريدة الريح الأخيرة. شجرة من فمي. للحياة خارج السجون فسحة من بياض نهديك، تسترق بنظرها للعتمة المحدودبة الأسى. لخلاصي خارج عصور البرد مغزى أن أتكور من جديد داخل رحم قبلة تتوالد من نكهتها أغاريد الفرح. أطلقك سهما على كبد الأحزان، يستعبدني جنونك الشيطاني في البعد، وفوقه يتربع جنوني. فلا تخشي سبائك الحمى حين تنهال عليك بقوافل الاحتضار. معك أهزأ بالموت خارجك، تحتفي بي أنوثتك خارج زيف الترهل. أستنشق روائحك الحافلة بضحكات نادرة. إنني والحزن والجسر المعبد بالتساؤل أقزام في حضرة الحب. فاغرقي ثملا كي تزدهي بالأقاحي، وينهال الشدو علينا من أذرع المطر. سافري إلي فعنفوان الغربة ليس فوق عريننا الذي لا ينفصم مع الأعالي. أشتهيك معادلا لموت الأكيد. غربتي حالمة بك
ذات المتقشفة بحمى الآهات تستغيث لتتناول معك كأس الفرح اليتيم. أرتجيك وطنا يرأف بشعبه وشعبا يرأف بوطنه. أغشى من دوار الجنون فأغرق. ابتسامتي تشيب على وقع أنفاسك الحزينة، وقلبي يتعانق مع الجنائز حينما تبتعدين. امتطي أحزاني وتهيئي لإحصاء دموع الهاربة من أحداقي، لأني أحتاجها لأوقن حبك. مجنونتي، هذا العالم سرب جراد بدونك، فالفحيني ببسمتك، خرجيني من شفا حفرة انهيار، اغمريني كي يسود الحلم الأوحد في أروقة العمر المنسية.